الرجال. حلت إلى ليه؟
مش هتجمع بالجرد ولا تعمل كده في حياتك. ماليش كده فنانين اذا خلاتي تمام. جمع بايدك الاول وبعد كده بالجرد وامسك ده وامسك ده وانا هجمع بايدي. مشهورة جدا. هتجمع بس تجمع. بص انا بعمل ازاي. شوف ما غلطتش. انا جمعت الراجل السنكوف عمك التعبان اللي جنبنا ده ولا تنسيق طلع ايه؟ كده بتتريق عليه. تمانية ولا ست؟ ما بيقول لك من حاجة 80 كده عندكم ستة. مش هحسبه بس من حاجة 80. قول له يعني الراجل ممكن يطلع عليه 60 مثلا. 60 يعني. ممكن يطلع عليه 60. عايز اقول لك ايه؟ كتير قوي. عايز تاخر الدنيا. يعني ممكن يطلع عندك 60 70 سنة. لا يا عم عادي. انت حتى بتقول يقول لك اقل ما تسيبهم تهديك تطلع لك الهند. عايز اقول عايز ايه يعني؟ انت فاهم يعني بتجيب طيب ولا ايه؟ فهمنا بس عشان عارف. شو لو معناه افضل يا باشا بخير. الحمد لله. اهلا بيك يا باشا. انا مهندس معتز مش مهندس احمد. اها اخبارك يا باشا؟ الحمد لله. اهلا بيك يا باشا. اهلا بيك. حاضر عادي حاضر. مفيش مشكلة. خلاص خلاص. عيني ماشي.